هلا رايحين going to play tennis بهالطقس الحلو. التنس هي sport ما صار لي كثير بعملها. Usually انا بلعب basketball من انا وصغير، بس انا بحب كل انواع sport، يعني كل شيء sport بحب العبها. عندي كثير hobbies بال sport، فالتنس شيء كثير حلو. صراحة لما كنت احضرها على ال TV ما كنت اتخيل انه هالقد it's fun to play او هالقد حلوة، فيها كثير تكنيك، فيها كثير cardio، فيها كثير يعني I love it.